ولكن خرجنا الدراري من ماتش مع الجوج في زامبيا، في الشمس والقحط والجو كان عان، وربحنا فيه. ماتش ديال tournoi رمضان. انا عجبني غير ال score، اما le jeu راه ما عجبنيش. الاداء بالنسبة لي تا هو ما كانش الزمن بول، الاداء كان غير العشوائيه، les passes longues، التخربيق، كره ما ملعوباش في الارض، حتى اللعابه كتحس بهم ما باغينش يلعبوا، فهمتي؟ ما داكشي ما الظروف ما مساعداش دوك اللعابه اللي عندنا. حنا اللعابه ديالنا رطب، اقسم بالله اللعابه ديالنا ظريفين رطب، تيبغيو الليل، تيبغيو 8 الليل، ال climat في ال terrain، ما تيبغيش هادشي ديال tournoi رمضان ما تيبغيوش، حيت عندنا بزاف د اللعابه تيلعبوا في اوروبا. الدراري هاد القحط يلعبوا فيه مزيان الدراري الشان. هاد الماتش ديال الدراري الشان، ديال القليوي، ديال هادو كيلعبوا مزيان، تشوفهم تا هما مع عزاوه، تا هما كيلعبوها في الارض واللعيبات. اما هادو ما تيلعبوش في هاد البلايص، هادو في هاد البلايص يديروا لك ماتش بحال هكا، يقول لك الشمس زبي الشمس ما نجريش، انا كنلعب في لندن ولا انا كنلعب في باريس ولا واحد تيلعب في اليونايتد، شي يجري لك القلاوي هنا؟ ما غيجريش زبي، ما موالفش هو هاد الجو هذا، ما موالفوش. علاه ما كنديرو حتى قروه في Coupe d'Afrique؟ راه على وديت هادشي، حيت ما داكشي ديال l'Afrique ما موالفينوش. عندنا les joueurs ماشي في l'Afrique، عندنا les joueurs كنجيبوهم من اللي ما موالفينش القحط والله. ولكن جابوا.